السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من سلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. هاد القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني والطلبه اللي عندهم تخصص اقتصاد في لافاك. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله احنا مازال مستمرين في لي غون شوا استراتيجيك. ومن بعد يعني ما شفنا في الفيديو التقديمي les deux classifications que nous avons proposées donc et qui concernent les grands choix stratégiques. Au niveau de cette vidéo, inchallah بحول غادي نشوفوا la première catégorie اللي سميناها les stratégies intra-secteur. وغادي نحاولوا اننا نجاوبوا يعني على هاد جوج ديال الاسئله. السؤال الاول اللي غادي نحاولوا نجاوبوا يعني عليه من خلال هذا الفيديو، qu'est-ce qu'on veut dire par les stratégies intra-secteur. يعني غادي نحاولوا اننا يعني نعطيو une petite définition. Deuxièmement, quelles sont ces stratégies؟ شنو هما هاد لي استراتيجي اللي غادي نلقاوهم في هاد لا كاتيجوري اللي كتسمى intra-secteur. Généralement, pour comprendre هاد لا كاتيجوري ديال intra-secteur, on se pose la question suivante. L'entreprise dispose-t-elle d'une seule activité؟ يعني واش الشركة عندها نشاط واحد؟ إذا كان عندها نشاط واحد سي وي، دونك اوتوماتيكمون هنا عندنا كنفتحوا يعني الكتالوج ديال لي استراتيجي انترا سيكتور، ولا كاينه تسميه واحده اخرى اللي غادي نسميوها انترا اندستري. دونك وفي هاد الكتالوج هذا غادي نلقاو 4 ديال الانواع ديال الاستراتيجي اللي ممكن اننا يعني نهجوهم ولا نتبعوهم. La première stratégie, la stratégie de domination par les coûts. La deuxième stratégie, la stratégie de différenciation. Troisième stratégie, la stratégie de créneau, ou de focalisation de l'activité. Ou la quatrième stratégie, la stratégie de dégagement, ou la de recentrage, ou la de retrait. D'accord? Il y a بزاف ديال الأسماء. يعني هنايا في هاد لي استراتيجي انترا سيكتور، هاد 4 ديال لي استراتيجي يمكننا اننا نهجوهم في حاله ما اذا كانت الشركه عندها واحد النشاط يعني متخصصه غير في واحد المجال معين، وعليها كيتسموا لي استراتيجي انترا سيكتور. يعني المقصود ديالهم ولا انترا اندستري، المقصود ديالهم هو ان عندنا هنايا نشاط واحد ولا اون سول اكتيفيتي. الوغ اول حاجه غادي نبداو بلي استراتيجي دو دوميناسيون باغ لي كو. دونك L'objectif de la stratégie, c'est avoir le coût le plus bas dans son secteur ou l'industrie. يعني الهدف اللي غادي نتبعوه ولا غادي نكونوا ديجا مسطريناه يعني في هاد لا استراتيجي هذه، ولا اللي غادي نحاولوا اننا نوصلوا له، هو ان يكون عندنا اقل تكلفه ممكنه ديال الصناعه ديال داك المنتوج. طبعا هنا عندنا دي كونديسيون باش نقدروا اننا ننجحوا في هاد لا استراتيجي هذه. شنو هما الشروط اللي خصنا اننا يعني نرد لهم البال؟ اول حاجه عندنا هنا دونك كونيتر لي كو. مي كنقولوا كونيتر لي كو ولا ميتريز دي كو، شنو كنقصدوا بها؟ يعني لا كونيسونس دي كو ولا لا ميتريز دي كو هو اننا خصنا نعرفوا يعني يكون عندنا واحد سيستيم ديال كونتابيليتي اناليتيك ولا دو كونترول جيستيون افيكاس دو تيل سورت اننا كنعرفوا لي كو ديالنا كاملين وكنميتريزيهم. كيفاش كنميتريزيهم؟ يا اما مثلا اذا كنا كنشريو دي ماتيير بروميير فاحنا عندنا دي كونطرا بتاتر لون تيرم مع لي فورنيسور اللي غادي وعارفين الثمن من دابا عام ولا من دابا عامين ولا من دابا 5 سنين شحال غادي نشريو من هذا الفورنيسور. دونك اون ميتريز بيان، عندنا داك لا ميتريز دي كو. Troisièmement, troisième condition, choisir des segments stratégiques durables qui génèrent une demande stable. يعني هما 3 ديال الشروط اللي خصها توفر باش نقدروا اننا ننجحوا في هذه الاستراتيجي اللي كنسميوها لا استراتيجي دو دوميناسيون باغ لي كو. يعني هنا السيطره من خلال التكلفه. يعني حنايا في الشركه اللي غادي نشتغلوا فيها غادي نحاولوا اننا نعرضوا واحد الثمن اللي كيكلف يعني في السوق كامل كيكلف اقل تكلفه. هذه الفكره ديال هذه الاستراتيجي هذه. طبعا باش نوصلوا لهذه المساله هذه علاش خصنا نشتغلوا؟ جو سوبوز بانكم ديجا شفتوا المعنى يعني لي زيكونومي ديشيل. شنو كنقصدوا بلي زيكونومي ديشيل؟ دونك هنايا كلما تزادت يعني الكميه ديال الانتاج كلما التكلفه كتنقص. اذا خدينا ان اكزامبل رابيدمون هنايا في ليكونومي ديشيل بور جوست بور فير ان رابيل، مثلا اذا اعتبرنا بان لي شارج فيكس عندنا هما باغ اكزامبل 15000 درهم وعندنا لي شارج فاريابل 25000 درهم، وعندنا لا كونتيتي برودويت باغ اكزامبل ديال 100. دونك اوتوماتيكمون
اذا جمعنا لي شارج فيكس زائد لي شارج فاريابل دونك غيعطيونا 40000 درهم ونقسموهم على 100 دونك لو كو يونيتير كيعطينا 400 40000 على 100 هي 400. السيناريو الثاني هو اننا لي شارج فيكس غيبقاو هما نفسهم باسكو سو سون دي شارج فيكس مي لي شارج فاريابل غادي يطلعوا 50000 دونك او ليو دو 25000 دونك هنايا في السيناريو الثاني لي شارج فاريابل غادي نطلعوهم 50000 طبعا ملي غنطلعوا من 50000 اوتوماتيكمون لا كونتيتي غادي تدوبل وغادي ترجع عوض 100 غادي ترجع 200 داكوغ لا كونتيتي برودويت دونك 200 لو كو هنا شنو غادي يوقع لهم اللي غادي نجيبوا 15000 وغادي نزيدوها على 50000 غيعطينا 65000 65000 اذا قسمناها على 200 دونك غادي يعطينا لو كو يونيتير ديال 325 دونك هذه الفكره ديال ليكونومي ديشال كلما زدنا في لا كونتيتي برودويت كلما غادي نقصوا يعني التكلفه ديال الانتاج حتى كنوصلوا لواحد المينيموم اوتوماتيكمون هنا هاد لي شارج فيكس خصنا نزيدوهم اذا زدنا لي شارج فيكس دونك التكلفه غادي تطلع دونك هذه الفكره ديال ليكونومي ديشال خلاص خصنا نلعبوا على لي زيفي ديكسبيريونس داك التجربه ان كلما زاد الناس اللي خدامين معنا تزادت لهم التجربه في ذاك العمل ولا في ذاك المنتوج فهما غادي يكونوا كيشتغلوا بواحد السرعه معينه يعني ماشي بحال في الديماراج ملي كنكونوا اول مره غادي نصنعوا داك المنتوج كيكون شويه ديال الروتار وخصنا كذلك نهجوا واحد السياسه ديال ريشيرش ديفلوبمون البحث والتطوير والفكره ديال هاد المساله هذه كامله هي اننا نوصلوا يعني اللي يكون عندنا لوكو اقل كو ممكن طبعا هنايا اخر حاجه غادي نشوفوها بالنسبه لهاد الاستراتيجي لي ريسك ديال هاد الاستراتيجي لي ريسك اللي كاين ريسك ديميتاسيون بار لي كونكورون كاين ريسك دو بروغري تكنيك كاين نيغليجونس دو لا ريشيرش دو ديفلوبمون يعني عندنا ثلاثه هنا لي ريسك وكاينين دوطخ ريسك مي هادو لي يعني لي ريسك اللي هما اساسيين اللي خصنا نردوا لهم البال اول حاجه ان لي كونكورون غادي يديروا بحالنا حتى هما غادي يشتغلوا على هاد ليكونومي ديشال وحتى هما يشتغلوا على ريشيرش ديفلوبمون وحتى هما غادي يشتغلوا على لي زيفي ديكسبيريونس لو ريسك الثاني اللي عندنا ريسك ديال بروغري تكنيك يعني داك لا تكنولوجي اللي غادي نكونوا حنا خدامين بها واستثمرنا فيها باش نحققوا هاد ليكونومي ديشال غادي يوقع ان بروغري تكنيك اللي فينالمون غادي يضربنا داكشي كامل في زيرو يعني داك لا تكنولوجي ما تبقاش كتعطينا داك لافونتاج كونكورونسيال و troisième risque négligence de la recherche et du développement يعني اذا نيجليجينا هاد المساله هذه دونك يقدر هاد لا استراتيجي ما غاديش تخدم يعني مزيان Donc, هذا فيما يخص la première stratégie اللي كنسميوها stratégie de domination par les coûts. Deuxième stratégie, donc stratégie de différenciation. Alors, à la différence, la stratégie de domination par les coûts, stratégie de différenciation, ما كنفكروش من ناحيه ديال لو كو ملي كنفكروا من ناحيه ديال لا valeur. يعني on cherche à faire quoi? On cherche à créer plus de valeur perçu par les clients. Donc, la définition de la stratégie, c'est avoir des avantages produits différents de ses concurrents ou être perçus différents de ses concurrents. يعني هذه الفكرة. يعني ما يكون عندنا واحد البرودوي اللي فيه دي كاركتيرستيك مختلفين على لي كونكورون ديالنا ولا حنا كشركة الماركتين اللي خدامين به كيجعلنا اننا نكونوا ديفيرون بارابور لي يعني لي كونكورون من ناحيه لا بيرسيبسيون ديال لي كليون لا بيرسيبسيون ديالنا من ناحيه ديال لي كليون دونك الكونديسيون طبعا لي كونديسيون باش نقدروا اننا ننجحوا في هذه الاستراتيجي دونك خصنا نردوا البال il faut connaître ses clients المساله الاولانيه اساسيه connaître ses clients والحاجه الثانيه il faut maîtriser la capacité stratégique donc ملي كنقولوا دابا باقيين عاقلين على لا ديفينيسيون ديال لا كاباسيتي استراتيجيك فاحنا كنهضروا على لي كومبيتونس وعلى لي ريسورس اللي عندنا داك لا سينرجي اللي كنخلقوها بين لي كومبيتونس اللي عندنا ولا سينرجي اللي لي ريسورس ماتيريال اللي عندنا دونك اذا ميتريزينا لا كاباسيتي استراتيجيك وعرفنا لي كليون ديالنا فاحنا ممكن في هذه المرحله هذه اننا يعني نهجوا واحد لا استراتيجي دو ديفيرونسياسيون اللي غتجعل لي برودوي ديالنا كيبانوا كوم دي برودوي ديفيرون بارابور لي كليون ولا بالنسبه لي كليون وكنبانوا حنا كشركه مختلفين بارابور لي كونكورون ديالنا بالنسبه يعني لي كليون ديالنا شنو هما لي زاكسيون اللي خصنا نشتغلوا عليهم
recherche et développement principalement خصنا نخدموا على un programme de fidélité خصنا نكونوا قرابين من les clients يعني ملي كنقولوا قرابين من les clients faut à chaque fois faire des études de satisfaction etc. L'objectif principal هو maîtriser هذا الشرط هذا ديال la connaissance des clients. Il faut bien connaître ses clients. شنو هما les risques ديال هذه la stratégie. Donc bien évidemment عندنا toujours le risque de limitation par les concurrents. L'écart important entre prix valeur et prix d'entreprise prix concurrent. يعني هنايا مثلا حنا ملي غادي نهجوا واحد لا استراتيجي ديفيرونسياسيون فاحنا غادي نطرحوا واحد المجموعه ديال المنتوجات اللي الكتبان القيمه ديالها زايده بالنسبه للكليان ولكن داك لو سوبليمون اللي غادي يخلصوا الكليان باش يشري البرودوي ديالنا وما يشريش البرودوي ديال لي كونكورون غادي يبان له بان ان سوبليمون اللي هو كبير من بارابور داك لي كار دو فالور يعني داك البرودوي بحال اللي غادي نقولوا عندنا ان برودوي ديال 200 درهم وحنا غادي نعرضوا البرودوي نفس البرودوي ولكن مختلف فيه كلكو كاركتيرستيك اللي هما زايدين 300 درهم مي لو كليون غادي يقول لا هاد 100 درهم اللي غادي نخلصها زايده انا جو بريفير ناخذ لو برودوي ديال 200 درهم واخا جو بو ساكريفي بدوك لي كاركتيرستيك اللي هما زايدين l'autre produit me satisfait وكاين واحد لو رابور كاليتي بري دونك هذا الريسك الثاني. لو ريسك الثالث خلاص شونجمون دو غو شي لي كليون يعني ممكن الاذواق تختلف ممكن ان داك الشيء كامل اللي لعبنا عليه ديال ديفيرونسياسيون فينالمون لي كليون ما يبقاوش عاجبهم داك لا ديفيرونسياسيون اللي حنا دايرينها. دونك سي بور cette raison j'insiste pour réussir cette stratégie il faut bien connaître ses clients il faut jouer toujours sur la proximité de ses clients. Donc, troisième stratégie, une stratégie de créneau. On a une domination par les coûts. La stratégie de différenciation, d'abord, stratégie de créneau. Ça veut dire quoi, stratégie de créneau? On va se concentrer sur un petit segment de la demande en se spécialisant produit ou la zone géographique ou la clientèle. يعني هنايا غنركزوا بزاف غير على un petit segment. حد segment صغير يعني ديال la clientèle. و ديال بلوتو ديال لا كليونتيل ولا د لا دوموند وغادي نتخصصوا يا اما نتخصصوا في واحد لا زون جيوغرافيك ولا نقدروا نتخصصوا مع واحد النوع ديال لا كليونتيل ولا نتخصصوا من ناحيه ديال لو برودوي. دونك لي كونديسيون بيان ايفيدامون il faut segmenter rigoureusement il faut bien segmenter يعني هنا غادي يعني المساله ديال سيغمونطاسيون سيبلاج والبوزيشنمون ديجا تستريطات يعني في بروميير اني في الماركتين بلو اكزاكتومون دونك ملي كنهضروا على لا ديمارش دو سيغمونطاسيون هنايا بلوتو لي كريتير دو سيغمونطاسيون هنايا خصنا ناخذوا في عين الاعتبار يعني دي كريتير اللي هما ريال دو سيغمونطاسيون. دوزيامون il faut adapter parfaitement son produit aux besoins. يعني هنا الفكره ديال ان لادابتاسيون ديال داك لو برودوي او بوزوان ديال لي كليون. شنو هما لي زاكسيون اللي خصنا نشتغلوا عليهم؟ توجور غادي نلقاو الريشيرش اي ديفلوبمون فو جوي سور يعني فو بروبوزي ان بروغرام دو فيديليتي سي تري امبورطون باسكو حنا هنا كنهضروا على اون بتيت نيش بروكسيميتي دو سي كليون. Il faut toujours être près de ses clients ou là avoir un club fermé VIP parce que finalement donc حنا داك لا كليونتيل اللي كنخدموا معاها تالمون داك لا كليونتيل صغيره يعني ممكن نكونوا كنعرفوهم كاينه واحد لا غولاسيون ديال مع دوك لي كليون دونك pourquoi pas briser دوك لي les frontières اللي كاينين بين الشركه وبين لي كليون en proposant donc un club carrément fermé VIP. Donc les risques ديال هذه la stratégie, l'écart entre les besoins du segment choisi et les besoins de la clientèle moyenne du secteur peuvent se rétrécir. Je dis n'importe quoi, je prendrai un exemple. Je prendrai l'exemple de voitures, les voitures de luxe. مع لا مارك جديده هذه اللي طرحت يعني ديال تسلا السياره الكهربائيه ديال تسلا. هاد تسلا يعني ملي كنجيو نشوفوا لي بيرفورمانس ديال تسلا فهي قريبه من لي فواتور سبورتيف. سكي في هنا داك ليكار ديال يعني علاش شي واحد غادي يمشي يشري اون فواتور دو لوكس بواحد الثمن اللي هو زايد الوغ كو بامكانه ياخذ هاد تسلا وفينالمون يعني لا من ناحيه د لاكسيليراسيون لا من ناحيه ديال لي ريبونس مي كان اكسيليري واحد المجموعه ديال الاشياء اللي كنلقاوهم في لي فواتور سبورتيف دو لوكس هما اللي كنلقاوهم فيها. دونك هنايا هذاك ليكار يعني غادي كيرجع صغير وعوض ما غادي نمشي نصرف واحد الثمن اللي هو زايد باش نشري داك لا فواتور دو لوكس راه ممكن انني ناخذ يعني من نوتر
alternatifs. Donc هذه الفكره ديال هاد الاستراتيجي دو كرينو ولا هاد لو ريسك اللي كاين ديال ليكار. Quatrième stratégie, donc stratégie de dégagement, de recentrage et de retrait. غير مسميه ديال هاد الاستراتيجي هو اننا كيفاش نخرجوا من واحد السيكتور. يعني اذا وصلنا داك المارشي وصل للديكلان ولا البرودوي اللي حنا خدامين فيه وصل للديكلان. شنو هي لا استراتيجي qu'on peut envisager pour se retirer de ce marché. Donc اللي كنسميوها stratégie de dégagement, de recentrage ولا de retrait. وكاين حاجه واحده اخرى هي ان هاد الاستراتيجي هادي يعني se retirer d'un marché ou d'un segment بعد المره كيكون هاد لو شوا فورسي يعني دي كونكورون هما اللي كيفورسيونا باش اننا نخرجوا من هاد المارشي. ليكزامبل اللي ممكن نعطيوه هو ديال نوكيا كانت معروفه يعني في التليفونات مي فينالمون باعت يعني داك الداس ديال التليفون بعتو مايكروسوفت. يعني هنايا بحال نوكيا خرجت من داك لاكتيفيتي ديال التليفونات ومشات ركزت في دوطخ زاكتيفيتي. دونك هنا نوكيا راه كانت يعني فورسي باش انها تخرج مع العلم ان هذه ميم با 10 سنين ولا 11 عام نوكيا كانت هي الليدر في المارشي مونديال ديال التليفوني. دونك هنايا هذا المقصود ديال هذه الاستراتيجي دو ديغاجمون دو ريزونتاج ولا دو روتري. شنو لي كونديسيون؟ خلاص il faut connaître le moment, connaître le comment. يعني خصنا نعرفوا كيفاش نتروتيراو وفوقاش. دونك يعني جوج ديال الشروط اساسيين. شنو لي زاكسيون؟ il faut planifier le retrait. يعني ما كنجيوش غير كنخرجوا خصنا نعرفوا كيفاش نبلانيفيو داك لا سورتي pour ne pas impacter l'image ديال لا سوسيتي pour ne pas impacter les bénéfices ديال ولا لو شيفر دافير ولا لي بار دو مارشي واحد المجموعه ديال المسائل. donc il faut planifier هاد le retrait. les risques خلاص se retirer avant le bon moment et en même temps que tous les autres concurrents alors que la demande on existe toujours. الفكره شنو هي؟ هو ان ممكن لي زانديس اللي عندنا ولا اللي عند لي كونكورون كاملين يعني باغيين يخرجوا من داك لو مارشي مي كاملين بهم ولا اون غروند بارتي غادي تخرج من داك المارشي وغادي تبروبوزي دي برودوي التيرناتيف اللي باقيين اون ديفلوبمون ولا يعني اون لونسمون alors que déjà في المارشي اللي كانوا خدامين فيهم باقا كاينه لوبورتونيتي. donc c'est pour cette raison هنايا il faut vraiment connaître le moment et connaître le comment. C'est très important pour pouvoir réussir cette stratégie. Donc شفنا لحد الان يعني 4 ديال لي استراتيجي وهادوما هما لي استراتيجي اللي كاينين في هاد الكاتيجوري ديال لي استراتيجي انترا سيكتور. دونك حاولنا نجاوبوا من خلال هذا الفيديو على جوج ديال الاسئله. كيس كون في دير بار لي استراتيجي انترا سيكتور و كيل سون سي استراتيجي. الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله غادي ندوزو لي استراتيجي انتر سيكتور et ainsi de suite. Donc اذا كان عندكم شي سؤال شي حاجه ما واضحاش نتمنى انكم تخليوها لي في لي كومونتير ومن هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم بالف خير.